السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض كفتة اللحمة بالرز، جميلة قوي. يا رب تعجبكم. معايا هنا كام قطعة كده، كنت حطاهم في الفريزر وزي ما انتم شايفين، فحبيت اعرفكم. اللي ما عندوش مفرمة او كبة، تجيب المبشرة، العيون اللي انت شايفاها ديت اللي بنعمل بيها، نبشر بيها البصل. هنبشر بها البصل بردك. معايا، انا قلت اما اكمل بعد ما اوريكم. دي القطعه دي بمسكها واعملها كده يا جماعه، بس بحب ان انا اوريكم طريقه سهله جدا وبتتبشر، بتبقى جميله معانا. كان معايا حته دينه كمان. ومعايا هنا المقادير دي، قيمه كده ربع كيلو من اللحمه المفرومه. وهنا معايا كوبايتين رز بتكوني غسلاهم غسيل حلو، وتسيبيهم قيمة ساعة أو ساعتين، وبعد كده بتشيلوهم من المية وتحطوهم على فوطة، وبعد كده بتطحنيهم. برضك ما عندكيش مثلا مطحنة أو كبة أو كده، بتجيبيهم وتدقيه زي زمان كده، يعني مفيش حاجة توقفنا خالص. طبعا بنحط لها البصل والثوم، كم فص ثوم كده، ونحط الفلفل والملح والكمون، حابة تحطي شطة، ده تبع ما انت عايزه. هكمل بقية اللحمة زي ما انا قلت لكم. بعملها في العيون اللي هي الواسعة مش الضيقة اهي، وبرضك ببشر فيها البصل وكله. هكمل بقية اللحمة وهرجع لكم نكمل مع بعض. وان شاء الله كده هسيب الرز على ما هو يتنقع شوية. احنا قلنا ساعة. وبعد كده بنشيله من المية ونقوم حاطين فوطة تكون نظيفة عندك، وتقومي حاطة عليها الرز لما ينشف، وبعدين تدقيه او تطحنيه. يلا بينا. حضرت الحاجة كلها اهي. دي الرز اهوت طحنته، وجبت المنخل دخلته علشان اشوف اما يكون في حاجة لسه فيها ما اتطحنتش بشيلها. ومعايا هنا اللحمة المفرومة اللي انا فرمتها قدامكم دي يا جماعة، اللي بتبقى في الفريزر وجامدة، بتقدري تبشريها لو ما عندكيش مطحنة. ومعايا هنا بصلاية وتوم مفروم وفلفل وكمون وملح، وعلى حسب ما انت بتحبي بقى البهارات بتاعتك. هنجيب ولا كده نحط كله كده. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. نحط اللحمة ما شاء الله زي ما انتم شايفين. ومعايا هنا الثوم والبصل والفلفل والملح. نعمل ايه؟ طب يعني مش زي ما انتم شايفين كله على بعضه اهو. هقلب بايدي كده ده كله، وهحط عايز يا روح؟ حاضر حاضر، هخلص اللي في ايدي وهجيلك اهو. هنحط بقى واحده واحده كده. بسم الله. امسك كده يا ايهم معايا عشان لا سيبها، وانا هحطه حبه بحبه كده عشان اقدر ان انا شكل كده الطبق او البوله اللي انا جايباها دي صغيره، هجيب اكبر شويه. بسم الله اهي. ان شاء الله هتجربوها هتعجبكم باذن الله. بس كده يا ايهم، حط الطبق ده حطه بس كده. انا هاخد امسك كده يا ايهم معايا. هنحط هنا احسن. هنقلبها بقى، حطيناها في طبق واسع. بسم الله، واحده واحده كده اهي. وهنشوف العجينه في الاخر شكلها كده. خلاص كده مظبوطه معايا اهي زي ما انتم شايفين اهي. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله اهي. بصوا كده
هصبحها اهي، شايفين؟ هصبحها واجهزها وارجع لكم تاني. اهو كده خلصت زي ما انتم شايفين اهو. ده بحب الحجم بتاعه كده. خلصت الكميه بتاعتي اهي ما شاء الله جميله. وحطيت الزيت سخن معايا اهو. بسم الله نحمره. وطبعا قشرت الثوم مجهزاه واقطعه، او حابه اللي انت بايه تبع راحتك. بسم الله. كنت مهديه النار عليك اهي. تبقى طعمها حلو قوي في كفته الرز دي اهي. عملت معاكم قبل كده كفته الجمبري لذيذه جدا اهي. بسم الله. طبعا بتكوني مصبعه الحاجه مجهزاها معاكي بتبقى ايه سريعه كده اهي. لسه طبعا ظبط بس ايه تاخدوا كده عشان احطهم جنب بعض. بسم الله. شايفين طبعا ما اكون مجهزه الطماطم معايا وطبخت الرز جهزته على ما انا خلص. طبعا ما بياخدش وقت. قلبتها اهي. بسم الله ما شاء الله. ايه رايك في الكفته؟ حاضر عينيا حاضر. شايفين اللون منتهى الجمال اه. اعملي محشي. هعمل لك محشي حاضر اهو لا انا بعمل دلوقتي كفته اللحم. كفتة الرز ايوه كفتة الرز مع بصوا اللحم. بقى الشكل، بصوا الجمال أول جميله. أدوق. انا هخلص الكميه كلها وهوريكم ان شاء الله كده هنعمل ايه مع بعض. هحط ايه، اكون مجهزه الثوم والتسبيكه ونعملها مع بعض. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله زي العسل اهي. جميلة قوي. كده خلصت الكفته اللي زي العسل دي. شايفين الجمال؟ جميله جدا. بصوا كده جميله بصراحه يعني. ايه رايك في طعمها يا اي حاجه؟ جميلة جدا. الف هنا. انا هحط بقى ايه نفس الزيت اهو. وهنا التوم اهو. هحط بس ايه شويه صغيرين كده. وما بتيجي تقلوا الكفته تحمروها يا جماعه ما تحطوش زيت كتير لان هي بتنزل سمنيه معاها. وبرضك هنا بحاول ان انا ما احطش زيوت كتير، حاجه بسيطه كده لان الكفته برضك بيبقى فيها اهي. اعلي بقى ايه النار اهو عشان احمر. انا بصراحه ما بحبش كتر الزيوت يعني في الاكل، بيبقى غلط عشان المعده وكده اهو. سيبها بقى تتحمر. ومجهزين الطماطم معانا. دي صلصه يا جماعه جاهزه ايه. طبعا مش هحط كلها وازودها ايه ميه لان دي صلصه جاهزه يعني اللي عاملاها وبحطها في الفريزر اهو. التومه خلاص بدات تحمر معانا. الطبخه بتاعتها سهله خالص ومش هتتعبك في حاجه وبتبقى اكله زي العسل جميله جدا بصراحه اهو. التوم كده خلاص حاجه بسيطه اهو. احط الطماطم. ما بحبش التومه تبقى ايه غامقه معانا كده خلاص. هحط بقى الطماطم. بسم الله. كده كفايه قوي قوي. نزود عليها بقى ايه شويه ميه صغيرين كده. على فكره احنا بنحب الصلصه بتاعتها تكون واضحه شويه يعني يعني مش ناشفه. في ناس بيحبوها تكون ناشفه
لا احنا بنحب الصلصه بتاعتنا بتبقى ايه، سايبه شويه اهي. احط بس ايه بسيط كده، واحط لها بقى ايه فلفل وملح. احط بس فلفل وملح وخلاص. حطيت الفلفل والملح. طبعا احنا مش هنستنى هي غلوه بس كده وبقوم سقطها على طول، لان هي مسبكه جاهزه زي ما انتم شايفين كده، مش محتاجه ان انا اسبكها او اقعدها شويه اهو. يا دوب غلوه بس كده واقوم حطاها تكون سخنه معانا اهي. هي بدات اهي حتى شوف الجوانب. اقوم حطاها بقى، بسم الله كده جاهزه بقى معانا، مخدتش وقت. طبعا هي هتشرب بردك ايه شويه من الطماطم. انا شفت بيعملوها يعني بتبقى يدوب ماسكه مع الكفته، تبقى ايه ماسكه وناشفه كده. لا في ناس بيعملوا حتى باميه كده، انما احنا بنحب ان يكون فيها صلصه، احنا بنحب الصلصه فيها كده. طبعا هسيبها بقى ايه غلوه، والتانية اقوم طافيه. كل حاجه مستويه طبعا، مش هتاخد مننا ايه وقت. كده خلصنا الكفته، يا دوب هي غلت من هنا وهي استوت خالص اهي. طبعا احنا مش هنزود عليها زياده عن كده، وهنقدمها بقى في طبق التقديم كده ونشوفها مع بعض. انا طفيت عليها، انا هحط بقى هنا بسم الله. بصوا بقى كده، بصوا الجمال ما شاء الله. جميلة، طعمها في منتهى الجمال، والله العظيم جميلة جدا. شايفين بقى الطبق ده عسل. ايه رأيكم؟ كفتة في منتهى الجمال. بصوا كده، شوفوا اهي. يعني مش عايزة ان هي تستوي زيادة عن كده. ايه رأيكم؟ متنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله.